الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. واجعله لي إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت. اللهم ذكرني منه ما نسيت. وعلمني منه ما جهلت. وعلمني منه ما جهلت. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار. واجعله لي حجة يا رب العالمين. واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. दुआ करेंगे। जनाब सुल्तान अहमद साहब जो हमारे दरमियान तशरीफ फरमा हैं, इससे पहले भी इन्होंने दुआ का एहतमाम फरमाया था। आज भी तशरीफ फरमा हैं।